عليكم ورحمة الله وبركاته. اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن أصوات الحروف، وقلنا كل أصوات الحروف اللي عندنا في اللغة الإنجليزية، وقلنا هنتكلم عن الحروف المتحركة فيما بعد، وهنفصلهم إن شاء الله، ناخدهم بالتفصيل واحدة واحدة. طيب، احنا اتكلمنا وقلنا ان احنا بنقسم الحروف لحروف متحركة وحروف ساكنة. قلنا أصوات الحروف الساكنة كلها، وقلنا لكم ان احنا إن شاء الله في الفيديوهات اللي جاية هنتكلم عن الحروف المركبة. ايه الحروف المركبة دي؟ الحروف المركبة دي ببساطة هم بيبقوا عبارة عن حرفين أو أكتر من حرفين، بيبقى ليهم صوت معين. لكن احنا هنتكلم النهاردة عن حرفين، أو هنتكلمها إن شاء الله في سلسلة فيديوهات. عندنا بيبقى عبارة عن حرفين بس بنعتبرهم حرف واحد بس. في من ضمن الحروف دي، في مثلا أنا عندي في حروف للتوضيح بس، وإن شاء الله كل ده هنتكلم عنه في التفصيل بالتفصيل فيما بعد. أنا عندي في حروف في اللغة العربية مش موجودة في اللغة الإنجليزية، بعوضها إزاي؟ في تركيبة كده بتتعمل عندي، بركب حرفين على بعض فبيعملوا لي صوت، بيعملوا لي صوت حرف واحد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الحروف المركبة دي ببساطة كده، ببساطة شديدة عشان نختصر عليكم. هو عندي حرف الاتش ده هو المشكلة كلها فيه. يعني ايه المشكلة فيه؟ يعني انا عندي حرف الاتش ده صوته الاساسي زي ما قلنا الفيديو اللي فات، صوته ها ها، زي قلنا كلمة horse، زي hand، وكلمات كتير تانية لما بيجي لوحده بيبقى صوته ها. حرف الاتش ده عندي مشكلة. ازاي مشكلة؟ بيدخل او بيجي بعد حروف كتير زي ما احنا شايفين، بيغير صوت الحرف تماما، بيخليه حرف تاني. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن حرفين. بس قبل ما نتكلم عن الحرفين او نقول ايه الحرفين اللي هنختارهم نتكلم فيهم النهاردة، احب اقول لحضراتكم ايه التركيبه اللي عندي، او حرف الاتش بيجي مع ايه. فبيعمل لي صوت تاني. يعني حرف الاتش عندي انا رتبتها لكم بترتيب الحروف، بيجي بعد السي وبيعمل لي صوت، بيعمل له حرف، وان شاء الله هنتكلم بالتفصيل في كل ده. جي اتش، كي اتش، بي اتش، اس اتش، والتي اتش، والدبليو اتش. كل دولت بيتغير صوتهم، السي والجي والكي والبي والاس والتي والدبليو، كلهم بيتغير صوتهم لما بيجي وراهم حرف الاتش. تعالوا نشوف الكلام ده بالتفصيل. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن حرف، يعني هما حرفين بس احنا هنعتبرهم حرف واحد، عن الاس اتش. يا ترى الاس اتش بينطق ايه؟ الاس اتش لو احنا كده ركزنا في الاصوات اللي احنا قلناها بتاعت الحروف، اصوات الحروف كلها اللي احنا قلناها ما سمعناش صوت ش خالص، اللي هو حرف الشين ما سمعناهوش خالص. طب حرف الشين ده ايه؟ هيبقى ازاي؟ يعني انا لو عندي واحده بنت اسمها شيماء، يا ترى بقى الشين ده انا هجيبه ازاي؟ فعندهم هم عندهم الصوت ش اساسا، لان في عندهم نخلي بالنا، في عندنا حروف مش موجوده عندهم. يعني حرف الحاء ما عندهمش، مش بينطقوه اساسا، وهنوضح ان شاء الله ده في الفيديوهات اللي جايه. النهارده بنتكلم عن الاس اتش، صوته ش. صوت الاس اتش ش. تعالوا ناخد امثله. شيماء، اسم شيماء، اسم شادية، اسم شادي. كل الاسماء اللي بتبدا بحرف الشين بتبقى اولها اس اتش. عندنا شي، هي. شب، سفينه. شيب، خروف. شوز، حذاء. شو، عرض. وش، يتمنى. ووش، يغسل. يبقى بصينا كده كل الاصوات اللي احنا قلناها، الصوت اللي احنا ركزنا عليه اهو عندنا بلون تاني. الاس اتش بننطقه ش. شي، شب، شيب، شوز، شو، وش، ووش. يبقى احنا قلنا لحضراتكم اهو، وهو جاي في اول الكلمه وجاي في اخر الكلمه، وبرده لو جه في نص الكلمه بيتنطق ش. يبقى النهارده اتكلمنا عن الاس اتش، وقلنا ان صوته ش
يعني أول ما أشوفه في الكلمة، سواء في أول الكلمة، في نص الكلمة، في آخر الكلمة، بنطقه ش، لأن هو ده بس صوته. هنقولهم تاني سريعا: شيماء، شي، شب، شيب، شوز، شو، وش، ووش. إن شاء الله في الفيديوهات اللي جاية هنعمل لكم سلسلة دروس، وهنتكلم إن شاء الله عن جميع الأصوات. النهاردة اتكلمنا عن ال SH ودينا علمنا عليه، وإن شاء الله باقي الفيديوهات بتاعتنا هنتكلم عن جميع الحروف المركبة، وفيما بعد هنتكلم عن الحروف المتحركة، وهنتكلم عن جميع الأصوات وجميع الحروف المركبة، سواء كانت مكونة من حرفين أو من 3 حروف أو من 4، لأن في مقاطع عندي بتبقى 4 حروف بس بتنطق صوت واحد بس. لو عجبكم الفيديو وعايزين تتابعونا متنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك والشير. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.